قريب من المحسنين وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا قل سحابا ثقالا سقناه البلد ميت ما أنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين قال يا قوم ليس في ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي أبلغكم رسالات ربي أن الواجد أن جاءكم من ربكم على رجل منكم فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك غرقنا الذين بآياتنا قال غيره ألا تتقون قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك بسبب أن نظنك من الكاذبين قال يا قوم